السلام عليكم. كيف ما وعدتكم اليوم غندير هذيك لا فيديو ديال لي شوا ديال لي فو. من بعد ما بيان سور واحد الكانديدا، يعني كنشكرو بزاف محمد، حيت عطاني لي كوردوني ديالو باش دخلت. ديجا في لا فيديو اللي قبل وريتكم يعني شنو كديروا في الاول. دونك غنمشيو نيشان كليكيو على اون ريزيدونس كروش. فوالا ابخي كتجيو هنا كتكليكيو على ديبوزي مي فو دو لوجمون. هنا كتكون تحت فوار مي فو. هادي ابري ما كديروا لي فو ديالكم كتبقاو تدخلوا تشوفوا الا بغيتو تشوفوا زعما الا بغيتو تبدلوا او لا شي حاجه. غنكليكيو على ديبوزي مي فو. بزاف ديال الناس سولوني شنو هي اللوكاليزاسيون، شنو هي سيكتور. انا ديجا شحال هادي قلت لكم بلي راه الكروس راه ماشي لي فيل كاملين ديال فرنسا فيهم الكروس، كاينين دي فيل اللي ما فيهمش الكروس. و كل يعني كتسمى سيكتور بحال ريجيون، بحال مثلا ولكن لا ريجيون دو نورماندي فيها لا اوت نورماندي ولا باس نورماندي، مثلا اللي كاينه فيها انا في غوا. دونك يعني كاينه غوا وكاين هما اللي عندهم الكروس كبار، يعني هما اللي كيجيريو. يعني الا مثلا انت درتي درتي لا دوموند ديالك مثلا في لو افغ، غيصيفطوا الكروس ديالك الكروس اللي مكلف بلا ريجيون نورماندي اللي هو سوا غوا سوا كاين، هما اللي فيهم يعني دي غران كومبوس ديال لي ريزيدونس يونيفرسيتير. الوغ كو لو افغ فيها غير كروس واحد صغير. فوالا دونك بالنسبه للوكاليزاسيون، انا صراحه بغيت نجرب في غرينوبل، حيت بزاف ديال الناس بزاف قالوا لي في فيسبوك بلي ما لقاوش ما طلعوش لكم لي ريزيدونس. قلت علاش ما نجيش ونجرب انا نيشان شي حاجه اللي نتوما لقيتو فيها مشكل. انا جيت قلبت هنايا غرينوبل. فوالا انا نكتب غرينوبل باسكو غرينوبل ديجا سي يعني فيل اللي هي كبيره. مثلا ها هي كتشوفوا هنايا، هنا فين كيطلعوا لكم لي شوا اللي كاينين. ملي كتدخلوا لو سيكتور وكتدخلوا اللوكاليزاسيون، وفي سيكتور كنصحكم انكم تقلبوا على لونيفرسيتي اللي نتوما غتدفعوا ليها، هي اللي تدخلوا باش يعطيكم نيشان داكشي اللي بغيتو، يعني يعطيكم داكشي بلو فين كنقول فيني. الوغ افيني بلوتو. دونك هنايا كيعطيوك لي شوا اللي كاينين فين انك تسكن بوحدك سول. كاين 31 شوا، او الا بغيتي تقولوا 31 تيب، يعني مختلفين في لي بري، مختلفين في ليكويبمون وفي كلشي. في المتراج. وهنا كل لوكاسيون صافي كيكونوا بارفوا دي ستوديو اللي كيكونوا فيهم ديال جوج، و لي كوبل اللي هو يعني كيكونوا الكولوكاسيون ممكن تكون 3 4. كوبل كيكونوا غير جوج. فوالا دونك هنا كتجيو كتنزلوا كيبداو يبانوا لكم. نقدروا نديرو effacer le filtrage. هنا كيبان لكم كتلقاو لي لوجمون. هنا كتشوفوا لوجمون انديفيدويال، بحال مثلا هنا ريزيدونس سانت بارب. وكتشوفوا انا اللي صحتكم ديجا في لا فيديو اللي قبل، هو انكم نتوما تمشيو تقلبوا على اليونيفرسيتي ديالكم ولا ليتابليسمون اون جينيرال فين كاينه لادريس ديالته، باش نتوما ملي تجيو تختاروا اللي قريب ليكم. كتشوفوا هنا راه عاطينكم لادريس ديال كل ريزيدونس فين كاينه. اي عاطينكم كتشوفوا هنايا سيكتور سوبرفيسي، شحال ديال لا سوبرفيكل، شحال ديال لي واش كاين واش لي دوبل ولا غير واحد. دونك ديال دو بيرسون ولا ديال ان بيرسون، بحال باش تعرفوا واش كوبل ولا. دونك اللوايي ها هو لو بري، يعني عاطينكم من الشلاش. سا ديبون حيتاش علاش يقولوا هاد من الشلاش، علاش مثلا ما كيعطيوكمش ان بريفيكس. حيت بارفوا تقدر تكون لا ريزيدونس كدير واحد لو بري، مثلا كدير 224، ولكن داك العام اللي نتوما مشيتو فيه كانت رينوفي، كانوا فيها لي شامبر رينوفي. صافي دير قدام، ولكن هما عاودوا لهم صباغه وعاودوا يعني ودخلوا لهم داكشي جديد. دونك هما بالنسبه ليهم باش يعوضوا داكشي اللي خسروا خصهم يزيدوا شويه في لو بري. دونك هادشي علاش. وهنايا لي زيكويبمون، انا كنصحكم تقراو مزيان هاد ليكويبمون، حيت بارفو تقدروا تلقاو يعني الفرق في البري ماشي كبير، وتلقاو وحده فيها لي سانيتير داخلين وحده ما فيهاش. لو بري ماشي كبير، من الاحسن لكم نتوما تشريو الراحه ديالكم بداك البري اللي هو ماشي كتير. دونك فوالا فحال ما هكا.
والله يعني انا جاني صراحه هاد النوفو سيرفيس مزيان بزاف، حيت كتقدروا تموديفيو فيه لي فو ديالكم حتى لو 17 جوان ا مينوي. صافي يعني تقدروا تموديفيو نيمبورط كيل مومون الا بغيتو، الا جاتكم شي اكسبتاسيون في شي يونيفرسيتي وبغيتو تبدلوا. الوغ جو بونس هما يعني عرفوا هاد القضيه باللي راه كديرونجي لي ستوديون سورتو. يعني واخا انا صراحه ما كنتش لقيت مشكل مع انني كنت درت ترانسفير، ولكن ترانسفير دار بالزربه، يعني ما لقيتش فيه مشكل، او بان سامبل ايميل صيفطته دار له ترانسفير. داكشي علاش كنقول لكم ما كاينش مشكل، ولكن هما هاد العام خلاو لكم هاد لا بوسيبيليتي انكم تبدلوا. وبالنسبه للناس فوالا انا غندخل لا ليست دي فو لي ديجا ما بغيتش نتوشيها ديال. المهم فاش كتكليكيو على ديك لا ريزيدونس باش كتاجوتيوها، باش نكمل لكم. باش كتاجوتيوها هنا كتكليكيو مثلا بحال ما هكا، فوالا كيتعطيكم هنا اجوتي ا ما سيكسيون، ا ما سيليكسيون بلوتو. دونك كتكليكيو عليها صافي وكتدخل لا ليست ديالكم، وعندكم الحق تختاروا 3. علاش؟ باسكو نتوما اصلا نورمالمون خاصكم تختاروا يعني 2 باغ 3 سيكسيون 3 سيكتور. يعني عندكم الحق غير في 3 سيكتور، والسيكتور الاولاني راه هو ديجا نتوما اختاريتوه في الدي اس او ديالكم، راك درتو ان سول فو. دونك ما عندكمش مشكل، عندكم 4 فو. الناس اللي كيسولوني كيقولوا لي عندنا غير 3، عندكم 4. واحد راه ديجا درتوه في الدي اس او، يعني ديجا وصلكم. وهاد 3 هما اللي كديروهم هنا. وشنو ثاني بغيت نقول لكم، هو ما تزربوش بزاف يعني. سي فري بروميي اريفي بروميي سيرفي، ولكن انا كنهضر لكم ما تزربوش على انه قلبوا مزيان على الريزيدونس اللي تكون قريبه منكم. بحال مثلا انا نقدر ننصحكم هنايا في غوا، الناس اللي دافعين يونيفرسيتي دي سيونس ديال السيت دو مادريي، حاولوا تدفعوا الريزيدونس ديال مادريي. ما تدفعوش للبانوراما اللي فيها انا، حيت هي بعيده. واخا هي اللي كيقبلوا فيها الناس اللي يلاه كيجيو جداد. يعني ما غتقولوا لي علاش غندفعوا المدريه وهي ما تقبلناش، غنقول لكم ما عندكمش مشكل، حيت ديجا الناس اللي كيدفعوا المدريه ملي ما كيتقبلوش فيها كيجيبوهم نيشان، كيعطيوكم نيشان بروبوزيسيون في بانوراما. دونك نتوما او موان ديروا يعني لي شانس اللي عندكم ديال المدريه، ومن بعد الا ما جاتكمش راه غادي تجيو البانوراما اللي هي قريبه. الناس اللي باغيين يديروا لونيفرسيتي ديال الدغوا سيونس هيومان، يعني كاينه وسط من الكروس هذيك لونيفرسيتي. فوالا يعني كنطرح الناس بزاف اللي دافعين الكروس دغوا في لونيفرسيتي دو دروا اي سيونس هيومان يدفعوا الريزيدونس ديال بانوراما، حيت فريمون مزيانه بزاف. وإلا يعني ما لقاوش بانوراما، جو سي با واش عامره ولا يقدروا يديروا دو بوا. دو بوا حتى هي قريبه 5 مينوت على رجليك، وكاين ميم كاين البوس يعني كيحط 2 مينوت يحطك حداها. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك يعني انا صراحه هاد لو سيرفيس هذا ساهل وما فيهش ما يعني دغيا تقدروا تدخلوا ديروا لي فو ديالكم. غير عاوتاني يعني بزاف ديال الناس يقول لك ما كيبغيش يخدم ليهم السيت. انا كنقول لهم غير يبقاو يغافريشيو. ديجا حتى انا فين مبغاش يخدم ليا وواحد يعني في الفيسبوك واحد الكونديدا هو اللي قال لي كوم كوا راك الا بقيتي كتغافريشي اف 5 راه كيخدم. فوالا دونك كنصحكم ديروا هاد القضيه، تبقاو تغافريشيو سور بلاص حتى يخدم ليكم. وهو ديجا هاد لو سيت هذا هو الديفو ديالو، انه مره كيتبلونطا يعني ماشي سي با يعني ما عندوش ماشي شي سيت لي نيت دغيا كي مره كتكونوا خدامين فيه حتى كيمشي ليكم، يعني كتاكسبيرا لا سيسيون مره كي يعني ماشي مي بعدا او موان شي حاجه اللي اون لين كتعاونكم وكتقدروا تضمنوا بها اللوجمون بعدا قبل ما تجيو. اي فوالا. سلام.